مرحبا، اليوم الفيديو مختلف، يعني راح يكون عن شخصية من باب الحارة، ولكن عن قصة نجاح الشخصية. يعني هالشخصية مؤثرة، لازم الناس تقتدي فيها لا توصل. مين هالشخصية؟ هي رمضان، مو مسلم. بالصورة شايفين مسلم انتو، ولكن انا اليوم راح احكي على رمضان جير المختار. مثل ما بتقلي دائما اني ما بفوت بشي كبير او صغير قبل ما باخذ بشغل. هو لما كان صغير ابوه قال له روح اشتغل عند المختار يا ابني، نحن ما معنا مصاري، يلا يا ابني. فراح اشتغل 10 سنين عند المختار، بعدين راح على حارة الضبع وقال انا مسلم. غير، يعني هو كان عند المختار، ايه يا مختار كيف شو جيب لك قهوة ولا شاي؟ بعدين غير راح عند مسلم. انا يا عمي بخاتي. هو ما كثير غير، بس انه يعني من اجير لاجير، بس اجير متطور يعني زاد درجة، عرفت كيف؟ فلما راح لعند ابو حاتم اشتغل عنده كمان 10 سنين وضل اجير، يا مسلم هات القهوة. 11 كمان يقول له مسلم طعمي الحمار. لا يا 11 يعني طعمي الحمار. شباب ما هو اخوك، يعني كمان يقصف لجبهته. فمسلم تحمل كثير لوصل، شو وصل؟ وصل انه بعد 10 اجزاء مسلم تحول من اجير قهوة لصاحب قهوة. مسلم اليوم صار بيملك قهوة بنص الشام والناس تجي لعنده. مسلم صار كبير. okay، وكمان يعني مسلم ما وقف عند هيك، مسلم تجوز، مسلم عملها. مسلم عمل الشيء اللي ما عم يعمله اي شاب سوري هون بالبلد. فحط like لمسلم وخذ مسلم قدوة الك، ويحيى مسلم، يحيى مسلم، يحيى مسلم، يحيى مسلم. بين باطي. okay. طيب هذا الفيديو بس قدوتك مسلم. bye.